لي كتير زمان مش فايت ع مستشفى، أنا أصلاً بتفادى اتواجد بهيك مطارح، بس هيدا ظرف خاص وزيارة ما بتتقفى. بالغرفة 109 زاربين زينة من امبارح. ليش؟ شو صار؟ ماشي عرضية فزت عن صخرة علوها 8 امتار. إما هذا نزون اختصاصها دروب جنون، بس حظها شوي ملعون. زنزون زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون يا زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون منقوعة بهونيك سرير على مداك ملقوحة، لا شهيق ولا زفير مثل المنقوشة المشروحة، وشعرك الكثيف مفطس التكاية، وجارك شو خفيف عم شخر ورا البرداية. ليش؟ شو صار؟ ماشي عرضية فزت عن صخرة علوها 8 امتار. إما زنزون اختصاصها دروب جنون، بس حظها شوي ملعون. زنزون زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون يا زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون. القرايب قلقانين وانت ولا كأنه ظهرك اكل فقشة، الضحكة للدنين والاصحاب عأعصابن كلن عم يتمنوا عالسريع تصحي وتفرج قبل التنين. شو صار؟ ماشي عرضية فزت عن صخرة علوها 8 امتار. إما زنزون اختصاصها دروب جنون، بس حظها شوي ملعون. زنزون زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون see you soon، إذا مش ببيروت بركب البترون. زنزون إذا مش ببيروت عالأكيد بالبترون.